وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أعظم نعمتين من الله عز وجل بهما على هذه الأمة نعمة القرآن الذي أتانا الله عز وجل به من الخيرات ما لم يؤت أحدا من العالمين، ثم نعمة السنة النبوية، سنة النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته العطرة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا شك أن العاملين على هذه السنة والقائمين عليها والناقلين لها والمنصفين لها والمحاربين من أجلها والمدافعين عنها والقائمين على حياضها، كل هؤلاء يقفون مع النبي صلى الله عليه وسلم، نسأل الله عز وجل لهم كذلك، ويشربون من يده الشريفة شربة هنيئة لا يظمأ بعدها أبدا. هذه الحياض العطرة وهذه السنة الطيبة وهذه السيرة الحسنة التي نقلها إلينا علماء الإسلام وحافظوا عليها، ولا شك أن جميع العاملين والذين اقتربوا من السنة النبوية يعلمون مدى قوة صحيحة وحرص العلماء على تنقيحها تنقيحا سديدا. نسأل الله عز وجل أن يسددهم جميعا، أن يسدد الأحياء منهم، وأن يرحم وأن يغفر لمن مات منهم. كل هؤلاء يقفون مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد صح عنه أنه قال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من غير أن ينقص من أجورهم شيء. هذا الباب العظيم من أبواب الخير لا شك أن المسلمين في غاية أو في أمس الحاجة إليه، لذا كانت كنوز السنة حسنة تلقى في هذه الأرض الطيبة، تلقى في قلوب المسلمين. كنوز السنة حسنة لا شك أننا إذا تساءلنا كثيرا هل كنا في حاجة إليها، ستكون إجابة السؤال هي ذات الإجابة التي ستطرح حين يسأل: هل كان الناس في حاجة إلى الشيخ الألباني مثلا رحمه الله تعالى بعد أن نقلت السنة ووضعت في الكتب؟ لا شك أن الإجابة واحدة لا تتغير، أن الناس لا يزالون في حاجة إلى كل طرح حسن يطرح في هذه الأرض، في أرض أمة الإسلام. ولا شك أن الناس جميعا محتاجون في كل وقت وحين وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها إلى من يجدد لهم دينهم، فنسأل الله عز وجل أن يجعلنا من هؤلاء وأن يستعملنا وألا يستبدل بنا. لذا كانت كنوز السنة فكرة ربما كانت في البداية فكرة يسيرة طرحت في ذهن أحد الناس الذين لا يستمع لهم كثيرا ولا يعلم كثيرا، لكن ألقاها الله عز وجل في ذهنه وكتب لها بإذن الله تعالى التوفيق والسداد، وشرح لها الصدور وشرح لها القلوب وفتح لها الأذهان، فكان هذا الفتح القريب، ولا سيما أنها لم تكن بذرة قديمة، إنما هي بذرة حديثة، ومع ذلك الله عز وجل كتب لها شيئا من الخير. نسأل الله عز وجل أن يوفق جميع العاملين في سنة النبي صلى الله عليه وسلم إلى ما يحب ويرضى. فكانت هذه الفكرة الطيبة، الفكرة الحسنة التي بثها أحد إخواننا ونشرت، نسأل الله عز وجل أن يبارك فيه وفي طرحه، وكانت أيضا دلالة على الخير. كل من يريد، كل من يحب الخير، كل من يسعى لنصرة سنة النبي صلى الله عليه وسلم ونقلها إلى الناس أن يبدأ ولو بالقليل. فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله يحب من العمل أدومه وإن قل. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم العمل الذي يحبه الله عز وجل ويرضاه العمل الدائم حتى ولو كان قليلا. فهذه البذرة القليلة الصغيرة ربما تكون سببا في فتح قلوب العباد، وربما تكون سببا في نصرة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وربما تكون سببا في إحياء سنة النبي صلى الله عليه وسلم أو إحياء بعض سنته التي هجرها كثير من الناس. فنسأل الله عز وجل أن يوفق صاحب الفكرة، وأن يوفق القائمين عليها، وأن يوفق العاملين لنصرة سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يجعل كل ذلك في ميزان حسناتهم، وأن يرزقهم الإخلاص في القول والعمل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما عن نصيحتي وأنصح بها نفسي وإخواني فهي حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي صح عنه: إنما الأعمال بالنيات
وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم مدار كل الأعمال على النيات، فنسأل الله عز وجل أن يصلح نياتنا جميعا، وأن يجعل كل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.